الله على الحبيب، خلى قلبك يطيب. جايب لك حته تلس بن من النوادر اهي. القفله بتاعتها دي 20 40 60 سنتي. 60 سنتي. القفله بتاعتها 60 سنتي. تلس بن بتاعت شركه جولدن اروس. تلس بن 3 متر بتاعت شركه جولدن اروس. العلامه بتاعت شركه جولدن اروس اهي. حاجه كده. دي الخامه المجدوله. سمع الصوت؟ مجدوله بص العوال بتاعتها كلها مجدوله. من اللبلوب، من الصدر لحد الكعب. اللبلوب بتاعها صب. حاجة كده. بسم الله ما شاء الله، الله أكبر. حاجة الله أكبر. جوكر. تعمل بيها اللي أنت عايزه. 3 متر. الكاست ويت بتاعها من 10 ل 30 جرام. من 10 ل 30 جرام. يعني لو عايز تشتغل بقى كاست تشتغل بقى كاست. تمام. عايز تشتغل بقى كاست تشتغل بقى كاست. هي قبل ما عدان الكاست تطلع كنا بنشتغل كاست بايه؟ ما هي بالعيدان دي، بالعيدان التلسكوب. كنا بنشتغل بعيدان التلسكوب دي كاست قبل ما العيدان بتاعت الكاست اللي هي بقطعتين وثلاث قطع تطلع. تمام. ده من الشغل القديم اللي كانوا بيشتغلوا بيه كاست. حاجه كده بسم الله ما شاء الله اكبر. كانت البوصه تعمل كل حاجه. البوصه تشتغل جوكر. فيل. حداف. عايز تشتغل بقى كاست بتشتغل بقى كاست. المحترف بيشغل البوصه زي ما هو عايز. تمام. ديت الكاست ويت بتاعها من 10 ل 30 جرام. فله وحداف. دي بقول لك ايه، عايز تشتغل بقى حداف معاك لحد 60 جرام. الله اكبر. بسم الله ما شاء الله. الله اكبر. حاجه محترمه معاك لحد 60 جرام. لو تشتغل حداف. تمام. تشتغل معاك فله حلوه قوي. الخامه بتاعتها محترمه ومحمله. احسب لك البوصه دي النهارده 200 جنيه بس. رزق صاحب نصيبها. ما بقتش موجوده النهارده اصلا. 200 جنيه بس.